اللي يقول الصويرة مو حلوة وما بيها شباب طيبين لا يبقى بالفيديو. اليوم اجينا حتى نكتشف بانفسنا بعض معالم المدينة. وبالبداية الصويرة بيها مزارع، خلونا ندخل ونشوف احد مزارع الصويرة. هاي المزرعة الحلوة الجميلة اللي تقع على نهر دجلة، واللي سوونا بيها اليوم دعوة اصدقائنا. هسه انت قالبها لو لا؟ قلبتها على اساس نريد نبدي الفيديو بيها، بس طلعت مقلوبة. هاي المقلوبة مال الصويرة. فقررت تاني اقلب الدولمة. راحت بالركن زايد، راحت على الحلة. توزع الاكل وتغدينا وكملنا، ثم بعدها رحنا قعدنا برا. اكثر شيء تتميز به الصويرة. والله ابو علي اللي يحبه قلبك فيها. شربنا شاي وبعدها رحنا لمكان ثاني، وهالمرة مكان اثري ومتروك. هذا البيت التاريخي من اقدم البيوت بالصويرة. والبيت رغم قدمه بس تصميمه جميل. هاي المدخنة، بس شوف الغرف، 1 2 3. وهذه ساحة البيت جدا كبيرة. شنو يجي ببالك من تشوف هيج بيت؟ بالحارة. هذا البيت شنو؟ جاسم مزهر، العشرينات تقريبا، بالثلاثينات، قديم كلش قديم.